مثلا شامة درشول هي معروفة لدينا في الهيئات الرافضة للتطبيع كمطبعة، وهي مطبعة قبل التطبيع الرسمي الجديد في 2020. هي تزور إسرائيل منذ 2015-16 باعترافها، وهي بالمناسبة ليست جزء من منظومة مقاومة التطبيع. وبالتالي أن تقول شامة درشول هذا الكلام وهي المسؤولة عن التواصل والبروباغندا والتسويق ديفيد غوفرين في ال3-4 أشهر الأولى من مكتب الاتصال المغربي في موجته الجديدة بين دجنبر 20 وأفريل أو مارس 21. فأن تقول شامة درشول هذا الكلام، هذا كما تقول الآية وشهد شاهد من أهلها. إذا كنا نقول نحن هذا الكلام في المرصد المغربي ونهضة التطبيع ومجموعة العمل وكل هيئة رافضة للتطبيع في المغرب، يقال أنكم عندكم عقدة وكتعاملوا بالعاطفة، أنكم غير عاطفيين بزاف مع فلسطين، وبالتالي ما كتفكروش في جيوبوليتيكيا في مصالح المغرب، فإن التطبيع يخدم الصحراء وإلى آخره إلى آخره. طيب ها هي شامة درشول تقول هذا الكلام، ماذا نعلق؟ نقول أن شامة درشول من موقعها وتجربتها ورصيدها وما شاهدته قد خرجت لنا بهذه الخلاصة. وبالمناسبة ليست هي الخلاصة الوحيدة في تجربتها التطبيعية من داخل مكتب الاتصال، ليست الخلاصة الوحيدة، خلاصات كثيرة هي تقول بعظمة لسانها، ليس فقط في الحوار الأخير مع المهداوي في قناته، بل في تغريداتها، كتاباتها، مقالاتها، تقول بأن الاستهداف في المغرب هو ماذا؟ شيئين: إمارة المؤمنين ورئاسة لجنة القدس. استهداف إمارة المؤمنين ورئاسة لجنة القدس من طرف من؟ ثلاثي: إسرائيل، الإمارات، وعملاؤهما في المغرب. وتقول أن المحصلة التطبيعية في المغرب لا علاقة لها بالصحراء، بل إن علاقتها أو منتوجها الحقيقي هو أنها كشفت اللوبي الإسرائيلي الخادم للتطبيع في المغرب، واللوبي الإسرائيلي الإماراتي الذي يريد تكبيل الدولة ورهن مقدرات الدولة والزج بها في خدمة الإمارات وإسرائيل. وبالتالي نحن نقول في المرصد هذا الكلام نقوله منذ زمان: التطبيع خراب وطن، فضلا عن أنه يطعن فلسطين في الظهر. هذا نقوله دائما، نقول للدولة وللشعب المغربي الانتباه والتصدي للتسلل الصهيوني الذي أراد له المطبعون وبعضهم نافذ في الدولة أن يغلفه بالصحراء حتى نقبله، والحال أن هذا التطبيع يقتل الصحراء ويجعل الدولة الرسمية ترأس لجنة القدس في موضع وموقع جدي قبيح، حتى لا أقول كلاما آخر، حيال الأمة والتزاماتها، ويهدد مفاهيم دستورية على رأسها إمارة المؤمنين. ولما تقول شامة درشول هذا الكلام فهي ترد على بوريطة. بالمناسبة ماذا قال بوريطة في بدايات التطبيع في الأسبوع الأول؟ قال المغرب لم يطبع، بل إن علاقته بإسرائيل طبيعية بمرجعية إمارة المؤمنين. فبوريطة جاء بمفهوم إمارة المؤمنين نحطه في السياق سيدي بين قوسين سياسي دبلوماسي جيوبوليتيكي ذكي فيه من الدهاء السياسي بالتطبيع باسم الصحراء. واخا على جيب إمارة المؤمنين في هذا الموضوع؟ خليك في السياسة ديالك بوريطة، كما قال عند الإيباك مستعد للذهاب إلى أقصى الحدود في العلاقة مع إسرائيل، قالها بوريطة بعظمة لسانه. ويطلب منا كمغاربة في قبة البرلمان أن لا نكون فلسطين أكثر من الفلسطينيين. ما الذي يجري اليوم؟ أين هو مفهوم إمارة المؤمنين بالمنطق البوريطي؟ أين هو؟ شامة درشول تجيب إنه تدمير لإمارة المؤمنين وليس خدمة لقضية الصحراء. فالمطلوب من الدولة أن تحمي نفسها من بعض أركانها المتسللة إلى مناطق النفوذ في الدولة، النفوذ السياسي، الدبلوماسي، المالي، الثقافي، حتى لا أقول أسماء معينة، وتعود إلى صوابها ورشدها. والدليل ما يجري اليوم في فلسطين. نحن نرأس لجنة القدس، المغرب الشعبي عقديا مع فلسطين، تاريخيا حارة المغاربة وباب المغاربة، عندنا أوقاف هناك، وكالة بيت المال القدس في المغرب، أول مؤتمر تعاون إسلامي في المغرب. هذا رصيدنا، هذا شرفنا وفخرنا. بالتالي كيف يمكن أن نذبح كل هذه الأشياء، هذه المفاهيم الرائعة والنبيلة تحت عنوان الصحراء، والحال أن هؤلاء الذين يروجون هذا الكلام يقولون كلنا إسرائيليون، فألغوا حتى مغربيتهم.